اما شامبوان تاع la marque Flux Care اللي تستعمليه على حسب نوع شعر ديالك. اذا راكي صابغه شعرك استعملي هدايا الاحمر. الحاجة المليحه في الشامبوان c'est que جاي sans sulfate، يعني خالي من السلفات. اذا راكي صابغه شعرك في ال blond استعملي هدايا Silver Shine، او رايح يحافظ لك كامل على les mèches ديالك ولا على شعرك الاصفر. استعملي هدايا اللي مخدوم بالزيتون اذا شعرك جاي مجعد، يعني اذا عندك هذوك les frisottis في les cheveux ديالك هدايا رايح يليق بيك. واذا تحسي باللي شعرك ناشف وراه مخصوص بالتغذية ننصحك تاخدي هدايا اللي مخدوم ب l'huile d'avocat وال beurre de karité. والبنات surtout اللي فيكم عندها les cheveux bouclés ورايح يخرج عليها. و Flux Care vu que tout le temps يخمو فيكم داروا لكم même هدايا le shampoing اللي يخرج على البنات اللي عندهم شعرهم طويل ومن تحت جاي ناشف. donc اذا شعرك طويل ومتقصف هذا ورايح يخرج عليك. لا tout le temps كي تحبي تليسي شعرك وتشوفي بلي شعرك toujours ناشف وما يحبش يتليسا، هدايا le shampoing رايح يخرج عليك اللي مخدوم بزيت الارغان. انت هاد le shampoing اللي يخرج pour tout type de cheveux، يعني مهما يكون نوع شعرك رايح يخرج عليك. بصح انا نقول لك هذا يخرج surtout على اللي عندهم les cheveux gras، يعني اللي عندهم شعرهم زيت. بلا ما ننساو اللي عندهم شعرهم بزاف بزاف ناشف، هذايا ورايح يخرج vraiment عليك ويغديهولك en profondeur. وما تنسايش تانيك تزيدي le masque اللي يجي معاه. واذا شعرك متقصف ولا تالف وراكي تحوسي un bon shampoing، ننصحك تاخدي هدايا Bond Restore اللي جاي sans sulfate تاع la marque Flux Care. Vu que قرب الصيف نقدر نقول لكم بلي هدايا c'est l'un des meilleurs shampoings اللي تقدروا تغسلوا به في الصيف، او رايح ينقص لك كامل من الملح تاع البحر، وزيدي تاني كينقص لك من الكلور باش يحافظ لك على شعرك. قولوا لي en commentaire est-ce que تحبوا les shampoings تاع la marque Flux Care، وقولي لي.